سلام Erkadaşlar, كنتمنى أنكم تكونوا كاملين لاباس وبأحسن حال. On va se retrouver aujourd'hui dans une nouvelle vidéo, bien sûr dans la série de la chimie organique 2. On est encore dans le chapitre des alcènes, partie de préparation. D'abord, on a la dernière, ou les dernières réactions de préparation, la déshydratation d'alcool, ou l'élimination d'H2O, ou l'élimination d'halogénure d'alkyle. Avant de commencer, je vais vous montrer la notion qui est très importante dans la chimie organique. Il y a la notion de régiosélectivité. La notion هذه غتبداو تسمعوا بها بزاف حيت غنخدموا بها بزاف من هنا للفوق خصوصا في الشابيتر ديال لي زالسين. دابا هاد النهار غادي نهضروا ولا غنخصوا بالذكر غير لا ريغل دو سيدزيف. عندنا في المقرر ديال هاد السيمستر لا نوسيون دو ريجيوسيليكتيفيتي ريغل دو سيدزيف وعندنا لا ريغل دو ماركوفنيكوف او لا انتي ماركوفنيكوف. دونك شنو هي لا ريجيوسيليكتيفيتي؟ هي لاتاك ديال واحد لا موليكول لواحد لا موليكول واحده اخرى من ديفيرون كوتي، يعني كتاتاكيها يا اما من هنا يا اما من هنا يا اما من هنا، هذيك كنسميوها لا ريجيوسيليكتيفيتي. حنا في هاد لا ريغل دو سيدزيف شنو هي؟ هاد لا ريغل كتهضر لنا بزاف على les composés qui se forment d'une manière majoritaire et les composés qui se forment d'une manière minoritaire. Bon, شنو عندنا هنايا؟ l'alcène formé de façon majoritaire، يعني باش نقولوا على واحد l'alcène انه majoritaire، cela correspond au composé portant moins d'hydrogène. يعني فاش نشوف واحد الكومبوزي فيه l'atome d'hydrogène قليله كنقولوا بان هذا الكومبوزي او هذا l'alcène هذا راه majoritaire. comme l'exemple suivant، هنايا عندنا جوج ديال لي كربون وجوج ديال لي هيدروجين، هذا ممكن نقولوا عليه ان السين ماجوريتير، اولا ممكن مثلا في عوض ما نديرو هنا جوج ديال لي هيدروجين نقدروا نعوضوا هاد الهيدروجين بان اوتر كربون وغيبقى ديما هاد لو كومبوزي او هاد السين ان السين ماجوريتير. علاش؟ لحقاش فيه لي زاتوم ديال الهيدروجين قلال، يعني كل ما كانوا les atomes ديال الهيدروجين قلال كل ما كان le composé majoritaire. Cela est l'équivalent ديال ان la C double liaison C غتكون plus substituée. راه كل ما كانوا les atomes ديال الكربون كثار كل ما كنقولوا بان هاد l'alcène il est plus substitué et en même temps majoritaire. دابا ندوزو لالسين فاش كيكون مينوريتير، هو العكس ديال الماجوريتير. فاش كيكون فيه بزاف ديال لي هيدروجين كنقولوا بانه مينوريتير. دونك l'alcène formé de façon minoritaire correspond au composé portant plus d'hydrogène، يعني فيه بزاف ديال لي هيدروجين. et par la suite غتكون عندنا la C double liaison C moins substituée. دابا هاد لا ريغل دو سيدزيف او في لا نوسيون ديال لا ريجيوسيليكتيفيتي شنو هو لو بوت ديالها؟ هاد لا ريغل il permet de prévoir l'isomère qui sera formé de façon majoritaire lorsqu'on a plus d'une position bêta portant l'hydrogène. غتكونوا دابا ما فهمتوش شنو هي هذه، ولكن شنو معنات هاد الجمله، ولكن انا غادي نشرحها لكم. في لا شيمي اورغانيك فاش كيكونوا عندنا واحد لا شين دو كربون، الكربون اللي كيكون لاصق فيه واحد لو جروب فونكسيونيل مثلا ان اسيد الدييد سيتون الكول انسي دو سويت، كنقولوا بان داك لو كربون il est en position الفا. والكربون اللي كيجي حداه بيان سور ما كيكون فيه حتى شي جروبمون فونكسيونيل كنقولوا بان داك لو كربون لانه en position بيتا. دونك هادشي اللي هذا هو لو بوت ديال هاد لا ريجيوسيليكتيفيتي. شنو كدير لنا؟ كتحاول انها توري لنا اولا تعطينا شنو هو ليزومير اللي غادي تصوب لنا دو فاصون ماجوريتير، يعني يكون بلوس سبستيتوي فاش يكون الهيدروجين اون بوزيسيون بيتا. يعني فاش يكون عندنا الهيدروجين اون بوزيسيون بيتا شنو هو لو كومبوزي اللي غيكون عندنا ماجوريتير. انا شرحت لكم شنو هو البوزيسيون بيتا والبوزيسيون الفا، هادشي غيبقى شويه فلو بور لانستون، ولكن انا غنشرح لكم دابا تو دو سويت في لا ليدراتاسيون دو لا ديزيدراتاسيون ديال الكول وغادي تفهموها مزيان. بالنسبه لا ديزيدراتاسيون ديال الكول او ليليميناسيون د H2O، حنا كنعرفوا هيدراتي كلكو شوز سي اديسيوني H2O، يعني نزيدوا لها الماء، وديزيدراتي اننا نحيدوا منها لا موليكول H2O.
دونك هنايا غنوريكم لا رياكسيون اون جينيرال كيما ديما وعاد نديتايو شويه لو ميكانيزم كوم كوا يبان لكم كيفاش تفورما لنا هاد لالسين باش ما تبقاوش هكا عندكم واحد الضبابيه في الفهم وفاش تكونوا تخدموا التمرين من الاحسن انكم تدوزوا من هذا لو ميكانيزم هكا فيت في باش ما يكونش عندكم اون فوت في لا رياكسيون. دونك اول حاجه كنطلقوا من واحد l'alcool هاي عندنا لو غروبمون فونكسيونيل او اتش دونك هذا ان الكول. شنو كنديروا كنزيدوا عليه واحد الاتش بلس بروتون اتش بلس اللي هو بروتون اسيد بيان سور اون بريزونس ديال لا شالور الدلتا يعني اون بريزونس ديال لا شالور. شنو كيعطينا ان السين زائد اتش 2 لحقاش فاش كنشدوا مثلا واحد لو كومبوزي فيه الماء وكنحطوه فوق واحد درجه الحراره مرتفعه راه فاش كل ما ارتفعت الحراره وزدنا في الوقت كل ما داك لو كومبوزي كيبدا كيتخلص من لي موليكول ديال H2O وكتبقى له لا ديزيدراتاسيون. دونك ندوزو دابا لو ميكانيزم نديتاييه معكم فيت في. اول حاجه قلنا كنطلقوا من ان الكول. هنايا عندنا H en position alpha. شنو معنات H en position يعني انها لاصقه لنا في واحد لو كربون كي هي اون بوزيسيون الفا. دونك شنو كيوقع لنا كناخذوا قلنا الكول كنزيدوا عليه اش بلس بيان سور اون بريزونس ديال لا شالور. شنو كتجي كدير هاد اش كتمشي تاتاكي لنا او اش الكوبون فونكسيونيل الكول باش كتاتاكي لنا او اش le carbone l'oxygène plutôt il perd d'électrons et il reçoit ou la كتبان عليه واحد la delta plus la charge élémentaire delta plus. donc شنو كيحاول انه يدير il essaie de récupérer ces électrons لحقاش فاش زدت عليه هاد الاش هادي فاش مشات اتاكاتو ولا بحال غيدير لنا فورماسيون دون كاربوكاسيون وهي اللي حنا بار لا سويت شنو كيوقع لنا كتصوب لنا هنايا واحد الفورماسيون واحد الكاربوكاسيون اللي هو الانترميديير ديال هاد لا رياكسيون هادي. فاش كتصوب لنا الكاربوكاسيون هاد الاش كي اون بوزيسيون الفا هذا لو رول ديالو اصلا في هاد لا رياكسيون هو كيل فا اتر اتاكي بار لا باز. ديالاش هاد لا باز كلشي غيسول يقول لي هنايا في لا رياكسيون جينيرال ما قلتلناش بان كاينه اون باز ولكن حنا كنعرفوا بان اي اسيد عنده لا باز كونجوغي ديالو. دونك لاسيد راه فاش كنحطوه مع لا باز كونجوغي ديالو اون رياكسيون ولا في لو ميليو رياكسيونيل. Donc par la suite شنو كيوقع كتجي ديك لا باز كتاتاكي لنا هاد لو اش كي لابيل اش اون بوزيسيون الفا سي ان اش لابيل ça veut dire عنده لا توندونس باش انه دو بارتير عنده اون توندونس دو بارتير. اي par la suite شنو كيوقع فاش كتحيد لنا هاد البيتا فاش كتحيد لنا هاد الاش هاد لي دو الكترون اللي كيكونوا هنايا كيطلعوا كيصوبوا لنا واحد دوبل ليزون اي بار لا سويت كيتصوب لنا هنايا لالسين زائد H2O منين جاتنا من الاش الاولى اللي صوبنا بها اللي كانت عندنا ديال او اش هادي مع هاد الاش هادي والاو ديال الاكسجين ديال لو غروبمون فونكسيونيل الكول هي باش تصوب لنا لا موليكول H2O avec la formation ou la préparation ديال لالسين. دابا ندوزو لليميناسيون دالوجينور دالكيل. بالنسبه للرياكسيون ديليميناسيون دالوجينور دالكيل هذه تري سامبل سهله ما فيهاش شي حاجه زعما معقده ولا بلوس دو ديتاي و جو بونس با كو خدمنا بها ما بقيتش عاقله ولكن المهم ما كتحطش بزاف. شنو كيكون عندنا في هاد ليليميناسيون دالوجينور دالكيل اولا شنو هو لو بوت هو اننا غناليمينيو لاتوم ديدروجين اي ان هالوجين من واحد لالوجينور دالكيل باش اننا ندوزو لواحد لالسين. دونك غنطلقوا هنا من واحد لالوجينور دالكيل فيه واحد لالوجين ممكن يكون بروم كلور يود اولا فلور بيان سور عنده واحد لو اش. شنو غيوقع لنا باش اننا نتخلصوا من هاد الاكس اش خاصنا واحد لا باز فورت باغ اكزومبل عندنا كاو اش ان او اش ان اش 2 هادو لي بلو فريكون اللي كنخدموا بهم بزاف. كتجي ديك لا باز فورت شنو كدير كتاتاكي لنا هاد لو اش هذا اللي لاصق في الكربون اي باغ لا سويت فاش كتحيدو شنو كيبقى هاد لي زيليكترون هادو اللي كيكونوا هنايا كيطلعوا وكيصوبوا لنا واحد دوبل ليزون هنايا يعني باغ لا سويت كيتصوب لنا لالسين وكتكون عندنا اليميناسيون ديال اش اكس.